ليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. إذا أحبك الله خلاص ايش تبغى؟ الله عز وجل يقول: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله، وهو معهم بعلمه، وهو مستو على عرشه سبحانه وتعالى، وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. ألم تر أن الله يعلم إن الله بكل شيء عليم؟ قال الله: ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا بعلم، إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم. يا إخواني، الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. خلق السماوات والأرض، هذه في سورة الزمر. ولو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه هو الله الواحد القهار. الواحد القهار، اسمع العظمة، الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار، ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار، ألا هو العزيز الغفار، العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها، وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، في ظلمة البطن وفي ظلمة الرحم وفي ظلمة المشيمة، في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى عما يشركون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا، وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا، قالوا أنطقنا الله. الجلود قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. يوم يجمعهم الله جميعا، يوم يجمعهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا، أحصاه الله ونسوه، أحصاه الله ونسوه،